السلام عليكم صحاباتي، j'espère vous allez bien. شراكم كامل بلا خير، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، ربي يتقبل منا ومنكم اجمعين. اليوم جبت لكم وصفة سهلة ماهلة عفوا مقادير اقتصادية وموجودة في كاع في الدار. على بالي بديت تلف لكم في الطياب مع الايام التوالى وكاع. هذا طبق سهل وبنين بطريقة تقليدية توجد في اقل من ربع ساعة. ونبداو بسم الله ونصلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، وتنساونيش ب j'aime و abonner. ويلا خلونا نبداو في الوصفة directement. وهنا في طنجره انا درت كلش هنا في طنجره باه كلش يطيب. هنايا درت طرف تاع الدجاج، morceau صغير تاع الدهان، زوج مغارف كبار تاع الزيت، وزوج فصوص تاع الثوم. راح نبدا نقلي مليح داك الطرف تاع اللحم غاية حتى يدخل يتحمص شوية. نزيد هنايا ربي نص فنجان تاع الحمص. انا هنا ما كاش عندي منفخ، ولا كان عندك منفخ خلي تطيب المرقه عاد بديري. هنا زدت حبه صغيرة تاع البصله الصغيرة، بديت نقلي فيها مليح مليح مليح، وراح نغطي عليها باش تتقلى. هنا بعد ما تقلوا لي كلش غاية، مرقت حوالي زوج كيسان تاع ما يكونوا حامين، ما يكون حامي لازم تمرقي به. وهنايا راح نزيد les épices، فلفله حمراء، سكنجبير، كركم، وملح، شوية تاع فلفل اسود. انا نكهتهم بهاد المكونات، تبغي تزيدي من احسن ما تزيديش باش النكهة تاعك ما تروحلكش شوية لك بنه تاع المرقه. هنا بعد ما طابت لي المرقه طاب لي الحمص، قلعت الدجاج وكنت سايقليت البطاطا. بعد كي نستف هذيك البطاطا في هذه la sauce، تبغيها خاثر تبغيها خفيفة. انا هنا درت زوج حبات تاع بيض، عفوا 3 كبار، رشه تاع المعدنوس، رشه تاع القزبر، وراح ندير عصره كبيرة تاع الليم، باه ما يجينيش كيما نقولوا البنه تاع البيض، عفوا شغل القارص يقتل البنه تاع البيض. هنايا قلعت انا طرف تاع ديك تاع الدجاج، حمرتها كيما كتشوفوا في طرف تاع دهان وكاع. هنايا ها قلعته voilà، غادي نديرها في طرف تاع الدهان والزيت، وراح نحمصه كيما وريتكم. هنايا كيما تشوفوا هنا بعد ما طاب لي اللحم، غادي نجيب هذاك البيض اللي خلطه مع الحشيش كما يقولوا، وراح نبدا نحط في ديك السوائل على البطاطا، يعني نحاول نوزعهم بطريقة متماسكة. هنايا وحطيت الطرف تاع الدجاج فوقهم. هنا بعد ما طابت وعقدت لي، راح نبدا نحط فيها، راكم عارفين وقت الافطار وكاع. صاي بديت نحط هنايا، يبغوا لي انا الماكلة حامية كيما كنتو تشوفوا. واش بغيتي اختي ندير؟ بغيتي الطابله تنقلب. هنايا راني نحط فيها، راني استفدت اللحم في الوسط. تنجمي هذا اللحم قدام نديرو البيض فتية وديري في وسط البطاطا، عاد بديري فوقهم داك البيض. voilà صحاباتي، هنايا الطبق كان واجد حاضر ناضر في غضون ربع ساعة. نتمنى لكم شهية طيبة، خليكم مع الصور فرجه ممتعة.